يا إخواني، آية اليوم سمعتها في صلاة المغرب، والله إنها مؤثرة. من أجل ذلك طلبت المصحف وفتحت على هذه الآية حتى أقرأها بين يديكم. الله سبحانه وتعالى يختم سورة المدثر بآية عظيمة جدا، يقول ربي سبحانه وتعالى فيها: وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. كيف لا يكون سبحانه وتعالى هو أهل للتقوى وهو العظيم، وهو العظيم سبحانه وتعالى؟ كيف لا يكون سبحانه وتعالى هو أهل للتقوى وهو الذي قال في كتابه: وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. كيف لا يكون سبحانه وتعالى هو أهل للتقوى وهو الذي رفع السماء بلا عمد نراها؟ وذكر ذلك ربي في آيتين من كتاب الله، آية في سورة لقمان عندما قال: الله الذي خلق السماوات بغير عمد ترونها. والله جل وعلا هو الذي قال في سورة الرعد: الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها. الله عز وجل كيف لا يتقى وهو الذي رفع 7 سماوات طباقا؟ كيف لا يتقى سبحانه وتعالى ويعظم وهو الذي قال في سورة النبأ: وبنينا فوقكم 7 شدادا؟ كيف لا يتقى سبحانه وتعالى وهو الذي خلقنا وهو الذي شق أسماعنا وأبصارنا؟ الله الذي خلقكم، الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون.